شغل اهتمام الوسائل الإعلامية والشعب الألماني، ليس فقط كونه فنانا تشكيليا بل أيضا لأسلوبه النادر في رسم لوحاته، فهو لا يستخدم الفرشاة أبدا، بل إن جل لوحاته مرسومة بأصابعه فقط. قليلا ما يستخدم الفنان زهير درويش الألوان في رسم لوحاته، بل إن معظم المواد التي يستخدمها هي إما مواد غذائية أو مواد أخرى مثل زيت السيارات والفحم والأحجار والأسلاك والعملات المعدنية وكل ما يخطر على البال. تابلویا بریم برفیم چکریه به تایت و برنگ اکرول و قهوه جناب دهی هنگ بهارات اصفر جناب دهی و بهارات اصفر جناب دهی. الفنان زهير درويش كردي من مدينة قامشلو، ويعيش منذ ما يقارب 22 سنة في مدينة ميونخ الألمانية. شارك في العديد من المعارض الفنية في ألمانيا ودول أخرى، يستمد أفكار لوحاته من واقع حياته اليومية أو من معاناة وحياة الشعب الكردي بشكل عام. كل ما يجنيه الفنان درويش من لوحاته يتم إرساله لمساعدة الأطفال الكرد، سواء في مخيمات اللجوء في باشور كردستان أو حتى في روج آذا، إلى جانب حملات التشجير في بعض المدن الكردية في غرب كردستان. يساهم درويش في تقديم المساعدة في إجراء العمليات الجراحية ومعالجة الأطفال الكرد. تابلوش قابا قوتي فروتن او پراناز دشینیم با کردن چل باشور چل باکور چل روجلات و چل روجاوان تشج ما بي جوا كا خباطه ما بي مش وارشين. يحمل فنه طابعا مميزا، فبالإضافة إلى أنه يرسم بأنامله بدل الفرشاة، فهو يضيف إلى كل لوحاته ما يعبر عن واقع الشعب الكردي. سليمان شارو، بدنج نيوز، ألمانيا.